Trafic، كلها trafic وكلها ارقام falsifiées مدلسه. وانا SONEDE اللي تعطي في الماء، انا نمول فيها في الماء، وانا نصرف على ال sondageات نتاعها الكل وما يعطونيش حتى قطرة ماء اللي بفلوسي. الكلنا كيف كيف، كي قيس سعيد كالمواطن العادي. وهي قضية الناس الكل، قضية الراي العام وقضية الدولة كامله. عسلامة. عسلامة اختي، مرحبا. شنو احوالك؟ يعيشك، يبارك فيك، يعيشك. اليوم قاعدين نشوفوا في الواقع نتاعنا اللي جماعة STEG ما يخلصوش الضوء وجماعه ال SONEDE ما يخلصوش الماء، وهما مواطنين كيفنا كيفهم، شنو رايك؟ هذا نعتبره انا بالنسبة لي انا ميز عنصري كبير، وهي قضية الناس الكل، قضية الراي العام وقضية الدولة كامله. لانه كيفي كيفك بكل صراحه، انا ولد الموارد المائيه، انا نخلق في الماء لل SONEDE ونخلق في الماء ني sondageات ولا بيار ولا عيون والقطره من السماء ولا تهبط في البياه السيلان. انا domaine ي نخلص كيما تخلص انت وكيما اي مواطن بسيط. علاش؟ لانه هذا ظلم واستبداد. STEG aussi عندها منقاله نتاع ضوء تحسبها 600 و700 ومليون والله اعلم قداش le prix unitaire نتاعها. ما يسالش تحب تهديله انت كعرفك ولا تقص عندها قصاص من تالي في الخفاء، ما هي كلها خدمه، هي خدمة تونسيه. Trafic. Trafic، كلها trafic وكلها ارقام falsifiées مدلسه. انا ولدي ادارة ونعرف الادارة التونسية de A jusqu'à Z ورام كذابه، ونعلم رسميا في الادارات كل التونسيه، كامل احتراماتي فيهم في الشرفاء من اي ادارة راهم يترفقوا يجيبوك. ايش تحب انت؟ تحب فاتوره؟ تحب تخرج فاتورة نسرقها الناس الكل وتفضل نخرج لك فاتورة بالملي. جيب لي مش inspecteur، جيب لي من امريكا، جيب لي من اسرائيل، جيب لي من العالم يحاسبك، تلقيه centime centime بالفاتورات الرسميه، وهي كلها ما ثم منها حتى شيء. على الحكومة وعلى الجمهورية تراجع، يلزم تراجع الشيء هذا وتراجع كل بشر كيف كيف، الكلنا كيف كيف. يلزم هذا كله يتقنن بالقانون. لازم الدولة تراجع الحسابات هذه نتاع فلان ما ياخذش وهذاك ولد اتحاد وهذاك ولد فلان وهذاك ولد فلان. الكلنا كيف كيف، كي قيس سعيد كالمواطن العادي، كلها كيف كيف. هذا بالنسبة لي انا، هي الناس كل قانون القانون، الناس كل كيف كيف. وقتاش نبدي انا وياك؟ وقتاش انت تبدي خير مني ولا خير منك؟ كي بوك ولا امك اللي تخدم فيك تعطيك الاذاعة نتاعك، تعطيك مقابل وحدك un grade de brave، هو ترقيه استثنائية تنجم تطلعك فيها. اما نحن هذا كله حكاية politique، حكاية politique فارغ. شنو انت SONEDE ولا STEG منقالتك ما تخلص؟ نخلص فيها انا ولد موارد مائية، راني انا 32 ans d'expérience في ال domaine de l'État في الموارد المائيه. انا مشرف un superviseur اكثر من 5000 sondage وتو بالوثائق الرسميه. تسمع فيا؟ وما نتمتعش بقطره ماء، ما نتمتعش، ما تعطينيش الدولة انا. وانا SONEDE اللي تعطي في الماء، انا نمول فيها في الماء وانا نصرف على ال sondageات نتاعها الكل. تسمع فيا؟ وما يعطونيش حتى قطرة ماء اللي بفلوسي.